عرسهم القميص الجاي ولا خياط وخياطة قرروا يتزوجوا فحددوا عرسهم القميص الجاي. مرة واحد نزل منشور على الفيسبوك وكتب أنا مريض. واحد كتب له كومنت بتحب اللايك ابري بالعضل ولا تحميلي؟ يا شباب حتى مزح اخوتنا اللبنانيين فيه دلع. قول بالون تقبرني طير من هون مو مثل بعض الناس اللي بالي بالكن. قول مصاصة امك رقاصة. عرفتوها يا شباب؟ قمة الاحباط لما تكون معصب وعم تعيط على اولاد صغار وواحد منهم يقلد صوتك ويقلدك والباقي يضحكوا لك راحت الهيبة يا قوم. عمرك فكرت قبل ما تدعس على النملة انها مخطوبة لابن عمها او انها حامل بشهرها التاسع او زوجها عم يحارب الجيش ضد الصراصير؟ عمرك فكرت؟ طبعا لا، ما بتفكر. ما بتفكروا غير بحالكم يا عديمين النمولية انتو. واحدة راحت محل مجوهرات وقعدت تشوف الخاتم وهي عم تشوفه ضرتت بالغلط. طلعت حواليها بسرعة شافت صاحب المحل واقف قدامها. خجلت وبدها تغير الموضوع فقالت له قديش هذا الخاتم؟ جاوبها صاحب المحل انت بس شفتيه ضربتي، خايف اقلك على سعره دخري. محشش قالوا له في الصين كل دقيقة بينولد ولد، فقال بحماسة يلعن ابو التطور نحن كل 9 شهور ولد واحد. في واحد مسمي حاله منشف ريق البنات. ليش؟ من كتر ما بتفوا بوشه. فيقت زوجها بنص الليل وهي عم تصرخ في سعدان على الشباك. لك قوم في سعدان على الشباك. جاوب جوزها بكل هدوء نامي نامي. اول شيء هي غوريلا مو سعدان، وثاني شيء هي مراية ما هي شباك. الزوج اتصل بمدير الفندق وقال لو سمحت تعال غرفتي بسرعة، اتخانقت انا ومرتي وبدها ترمي حالها من الشباك. المدير انا اسف استاذ ما فيني اتدخل، هيدي مشكلة عائلية وشخصية. الزوج لا سيدي انت غلطان، هي مشكلة صيانة، الشباك ما عم ينفتح مع مرتي حتى تنتحر يا زلمة. الامور الرهيبة عنا بتقول لحدا فلان مات بيقول لك معقول لسه امبارح شفته، وكأنه يعني اذا شافه امبارح خلص جدد له الاقامة الحياتية تبعه. واحد عربي عم يسأل واحد امريكي واتس يور نيم؟ رد الامريكي سام هاري. رد العربي سم الهاري يهري بدنك، ليش عم تسبني ولا حيوان؟ حين انفصل وقال لها لن تستطيع ان، قالت له منيح بتعرف حالك انظر يا بعدي. سأل طفل أباه لماذا أفضل الناس يموتون سريعا؟ فرد الأب إن كنت في حديقة ورود ماذا تقطف؟ فرد الابن أقطف خباز يا أبي. فسلخ الأب كف وقال له لك قوم ادعوا لي لجوا لك حرقت أخت الحكمة. واحد أصلع حس في شيء عم يمشي على راسه، حط إيده مسك نملة، قالت له مشان الله مشان الله بس آخر زحليطة آخر زحليطة. في 3 شباب طفرانين ركبوا القطار وناموا. اجاهم المسؤول عن التذاكر صحاهم وقال لهم الحساب لو سمحتوا. واحد من الشباب طلع من جيبه عملة قديمة وعطاياها. المسؤول قال له هي عملة قديمة وما بنقبلها. فقال الشاب يا إلهي كم لبثنا؟ فجاوب المسؤول لا يا شيخ ادفعوا حتى ما قال عن امكن واحد ورا الثاني. في واحد هندي بيشتغل بقهوة كبيرة لمدة 15 سنة، والزباين دايما بيمزحوا معه وبيتمسخروا وبيتغالظوا عليه. بعدين حسوا انه زودوها كتير معه فقالوا له من اليوم انت صاحبنا، ما رح نتمسخر عليك ولا رح نضحك عليك. فجاوبهم الهندي وانا كمان خلاص ما في بول في شاي. ما يرجوله انك تكذب على البنت
الرجولة انك ما تنسى شو كذبت مشان ما تفوت بالحيط يا كبير. زين الواحد وسكت. شافها زعلانة قال لها شو بك حبيبتي؟ قالت له عندي امتحان وخايفة كتير. ضم لصدره وقال لا تخافي يا عمري مستقبلك معي. ومن يومها والبنت عم تبيع ملايط وعلكي على الإشارات. الشاب شو اسمك؟ البنت الآنسة مروة. الشاب شو يعني آنسة؟ البنت يعني لسه ما تزوجت. وانت شو اسمك؟ الشاب الآنسة شادي. كيف كانت نكت العرب قديما؟ هل لديك تمر ولبن؟ لا، لدي لبن وتمر. فيضحك الجميع وتعم الفرحة في أنحاء القبيلة. الحمد لله إنهم ماتوا وخلصنا منهم. واحد عم يعلم اخته السواقه، بعدين سألها اذا كنت عم تسوقي بسرعه وفجأة شفتي ابنك وزوجك قدامك شو بتدعسي؟ جاوبته اكيد بدعس زوجي. قال لها لك لا يا بنت الحلال بتدعسي على الفرامل على الفرامل. نتفق من البدايه مصروفات البيت علي انا وايجار البيت عليكي انت. بعد 20 سنه مات واكتشفت انه البيت باسمه. واحد دلوع عمل جريمة القاضي حكم عليه بتكسير 5 كيلو بسكويت. الله وبركاته. كان معكم أنا من قناة جامبو. راح أقول لكم نكتة أراويكم إياها بصورة. شوفوا هاي نكتة. واحد كتب أنا مريض. واحد كتب له بكومنت بتحب اللايك أبرة بالعضل ولا تحميله.